www.attableek.com, the reviver of Iman. قلنا بعد صلاة المغرب عند الإخوان هناك جلسنا معهم اليوم وقلت لهم هناك حاجة الحياة وهناك مقصد الحياة. حاجة الحياة والأسباب بحذافيرها هي ليست من مقصد الحياة إلا أنها من حاجة الحياة. الله سماها متاع، سماها متاع. قيل لعدم السلام عندما حبت ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين، ليس إلى الأبد، لأن المتاع لا يدوم. المتاع لا يدوم. أنا جالس على الكرسي ولما ينتهي شغل أقوم وأترك الكرسي، ألبس الرداء وأمشي. وقيل هذا إنما هذه الحياة الدنيا متاع. يقول صاحب دعوة من آل فرعون لقومه يقول إنما هذه الحياة الدنيا متاع، نفس الكلام الذي الله قال ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. الصاحب دعوة عنده بصيرة، عنده يقين على ما أخبر الله وأخبر الرسل، وفي ضوء هذا يقول يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع. فالدنيا والأسباب كلها بحذافيرها بجميع أجزائها متاع، أي ما يتمتع به الإنسان. ثم لا يخفى علينا وعليكم أن الشيء متاع هذا مشارك فيه الإنسان والحيوان. متاع لكم ولأنعامكم. أولم يروا أننا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم. والشيء الذي يخرج من الأرض الحيوان مشارك فيه متاع لنا ولهم. متاع لكم ولأنعامكم. إذا نحن نأكل والحيوان كذلك يعني. هي يستفيد، ليس فقط أكل، استفادة. والدنيا بحذافيرها متاع، سواء كان مال أو ملك أو الأرض بالزراعة أو أي شيء تحت كلمة متاع. وهذا لنا متاع لكم. هذا نعمة من الله. إلى متى؟ إلى أن تكون الحياة تحت أمر الله. فما دام الحياة تحت أمر الله هذا متاع، يتمتع ويستفيد ويستخدم لأمر الدين. الدنيا كلها وسائل، كلها ليس منها شيء من المقاصد. وسائل تستعمل تترك، تستعمل تترك. لذلك خير هذه الوسائل إذا كان هي تكون وسيلة إلى أمر الدين. الدنيا هي خير المؤونة. متى؟
إذا كانت وسيلة إلى طاعة الله. أما إذا كانت حاجزة عن طاعة الله أو تلهي الإنسان عن الله هذا مصيبة. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله عن طاعة الله. الانتباه حتى كل واحد ينتبه. لا شك هي النعمة، ولكن هذه النعمة لا تلهي عن الله، بل النعمة لخدمة الدين، لخدمة الدين، حتى تكون هذه النعمة عون إلى أمر الله وإلى طاعة الله. مثل طعام الشهور، طعام الشهور هو عون للصيام، سنة قلوب، سنة الأنبياء عليهم السلام الشهور. لماذا؟ لأن هذا طعام لتمام الصيام. هذا كل الدنيا نعمة إذا كان مساعد لأمر الله عز وجل. هذا هو تعليم الأنبياء. نحن نتخذ هذه الدنيا عون لأمر الآخرة. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة، هكذا قال. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة، هذا قيل لفرعون لقارون، ولكن الكلام عام. جميع البشر الذين عندهم دنيا ومتاعها فهو كيف يفعل؟ قال يبتغي بها الآخرة. وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة. المال والمتاع والعقل والصحة والعلم، كل شيء الذي الله آتاه يبتغي بها الآخرة. هذه دعوة الله. لذلك الله سبحانه وتعالى أمرنا بامتثال الدين، أمرنا باتباع الدين حتى نتعلم الدين، نتعلم الإيمان، نتعلم الأعمال، الأخلاق، جميع ما كتب الله سبحانه وتعالى علينا نتعلم، حتى نتخذ هذه الدنيا عون لأمر الآخرة. وإذا كان هكذا فتكون هذه الحياة حياة طيبة. في الدعاء المعشور اللهم إني أسألك عيشة نقية طيبة. والله سبحانه قال من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. وفي الدعاء المعشور حياة نقية، وفي الآيات حياة طيبة. هذا موعود من الله. لذلك الرسول صلى الله عليه وسلم حياة نقية نظيفة، حياة طيبة. فالحياة الطيبة ماذا فيها؟ وفي هذه الحياة الطيبة صاحبها عنده يقين بالله عز وجل، عنده صلة مع الله عز وجل، وعنده طمأنينة في القلوب. في الحياة الطيبة أهلها مطمئنة بسبب اتصال مع الدين وبسبب ذكر الله عز وجل، بسبب طاعة الله. طمأنينة في القلوب عامة، حياة طيبة. والمحبة فيما بينهم في الحياة الطيبة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فالمودة والمحبة هي ثمرة الإيمان والعمل الصالح. كانت الأنصار أعداء ثم صاروا إخوة وألف بين قلوبهم عندما اختاروا الإيمان والعمل والنصرة الدين، والله سبحانه وتعالى فجر الأخوة صاروا جعل بينهم المودة والمحبة، حتى وصلت هذه المودة والمحبة إلى درجة الإيثار. إيثار
فالأنصار قاموا بالمسؤولية بدرجة الإيثار. حياة طيبة، فالحياة الطيبة فيها 80 فيها المودة والمحبة في القلوب. وكذلك الحياة الطيبة فيها بركات في أسبابهم، لحياتهم طيبة، والله يؤتي البركات فيما عندهم من الأسباب. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. والله يؤتي البركات، بركات في الأسباب، بركات في الحياة، بركات فيما عندهم. ومن علامة البركات إذا حصل الدنيا بالبركات فهذه الدنيا ستكون مزرعة للآخرة، يعني لا تلهي، لأن الدنيا فيها بركة. فبسبب بركة الدنيا هو يختار الآخرة كذلك بهذه الأسباب. وإذا ليس فيها بركات فالدنيا هي تلهي بركة. وببركة هذه بركات بسبب الإيمان والعمل، يؤتي البركات في أسبابها لأن حياتهم طيبة. فالاستجابة في دعوتهم، أي نعم، لأن حياتهم طيبة. ما دام حياة طيبة فإنما هم أي شيء يسألون الله عز وجل ألا يستجيب دعاءهم. لذلك هذه الحياة الطيبة صارت موعودة من الله بشرط الإيمان والأعمال والأخلاق والإخلاص. حياة طيبة. رسول صلى الله عليه وسلم بعث بخير الدنيا والآخرة، هكذا قال أنه مبعوث بخير الدنيا والآخرة. فإذا اخترنا هذا الدين كما هو حقه وتأتي البركات في الدنيا والنجاح في الآخرة. المؤمن يستفيد هنا وهنا بسبب دينه بسبب إيمانه. لذلك صار الدين هو مقصد الحياة. إذا فات المقصد فما بقي إلا الخسران، نعوذ بالله. لذلك أنا قلت هناك حاجة الحياة وهنا مقصد الحياة. وجميع الأسباب التي الله خلقها هي حاجة الحياة، لذلك الله سخرها لنا. أسباب مسخرة، هي تحت الخدمة، هي تسخير، لا هديابة. سبحان الذي سخر لنا هذا. إذا ركبت على الحيوان ومسخر لا يابا، مسخر. حتى البحر مسخر، سخر لكم البحر. انظر إلى البحر كم حجمه، لكن مسخر. حتى السماء والأرض وجميع ما خلق الله كله مسخر، أي تحت الخدمة. لا هديابان الخدمة أبدا، مع الترتيب الذي الله سبحانه وتعالى كتب عليه تحت الخدمة. وهناك سؤال، ما دام هذه الكائنات كلها تحت خدمتك فأنت لماذا؟ فأنت لماذا؟ هو السؤال. فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة. هذا وظيفتنا، استعداد للآخرة، لأنها مقبلة والدنيا هي مدبرة، الآخرة مقبلة. ثم فيها خلود، الآخرة فيها خلود. إذا كان الإنسان كسب الخير فالخير مع الخلود، ولا سمح الله إذا كسب الشر فالشر مع الخلود، يعني مقبلة.
قال أنتم خلقتم للآخرة لذلك هذه الحياة للاستعداد لحصول الآخرة. تلك الدار الآخرة نجعلها لمن للذين لا يريدون علوا في الأرض والفساد والعاقبة للمتقين. لا يريد علو ولا شيء بل يختار التقوى والإيمان والعاقبة له. هذه سائر مسؤوليات، حصول الإيمان، حصول التقوى في الحياة، هذا مطلوب، إيمان مع التقوى. لأن صفة الإيمان هي صفة تشجع صاحبها إلى طاعة الله، والتقوى صفة هي تجنب صاحبها عما نهى الله، مثل أسلاك الكهرباء سالب وموجب. أسلاك الكهرباء وهي سالب وهي موجب. هكذا صفة الإيمان، إيمان مع التقوى والتقوى مع الإيمان، هذا مطلوب. وبسبب جهد الدين يأتي الإيمان مع التقوى. أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم لما قاموا بهذه المسؤوليات، إيمان، دعوة الإيمان، جهد الإيمان، الله سبحانه وتعالى أكرمهم بالتقوى. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى هم متأدبين لا يطولون الصوت، متأدبين مطيعين منقادين، حتى الصوت لا أحد يرفع. هكذا. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى اختارهم بصفة التقوى. فإذا كان الترتيب حسب نهج الصحابة فلا يؤتي الإيمان ويؤتي التقوى، فعندئذ الإنسان يسهل عليه أمر الدين وأمر الآخرة. لذلك عندنا دعوة الدين مع جهد الصحابة رضي الله تعالى عنهم. نقيم بجهد الدين، نقيم جهد الدين حتى يأتي فينا هذه الصفات، صفة اليقين، صفة التقوى، حتى الرغبة إلى الآخرة. لابد أن تكون رغبة إلى الآخرة. في الدعاء المأثور اللهم زل رغبتي إليك، اللهم زل رغبتي إليك وجل همتي وهواي فيما تحب وترضى. ففي دعوات الرسول صلى الله عليه وسلم أشياء مطلوبة، وكما فيها أشياء مطلوبة كذلك فيه إرشادات إلى التعليم هذا، لأن هذا شيء مطلوب، اسألوا الله واختاروها. الرسول صلى الله عليه وسلم هو داعي، هو النبي في دعوته والنبي في دعائه. الرسول صلى الله عليه وسلم هو النبي في دعوته وكذلك هو النبي في دعائه. وبدعوة الدين يعلمنا الدين، مسؤولية الحياة، إيمان، أعمال، أخلاق، حسن المعاشرة، حسن المعاملة. ثم ماذا تريدون من الله وأي شيء لابد أن يكون عندكم، وهذا الإرشاد في الدعاء. فترك لنا أبواب الدعاء، هذا الدعاء هذا الدعاء وهذا الدعاء، لأن هذا الأمر مطلوب. لذلك يسأل الله عز وجل واجتهدوا له، وقال اللهم زل رغبتي إليك. فمن الذي يرغب إلى الله عز وجل؟ الذي يطيع ويضحي هواه في طاعة الله، ويخرج حب الهوى من القلب ويأتي حب الطاعة. أي شيء إنسان يضحي ويخرج حبه. لذلك قال لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. هذه حكمة الله. الإنسان يحب الدنيا عامة، يعني هذا طبيعته، وإنه لحب الخير لشديد. فالله أمر هكذا أنه يضحي دنياه لأجل الله، فلا يخلف
ويؤتي أحسن منها وأكثر منها ويضاعف. لا يخسر الذي ينفق ويبذل لله، لا يخسر. ما نقص مال ابن آدم بصدقة كما قال. وهناك تعطي الرغبة إلى الله، لأنه قدم هذه الأشياء إلى الله عز وجل فيرغب إليه، والذي ما قدم ويخاف على فوته، لذلك لا هو ينفق ولا هو يبذل، بل يجمع ثم يترك. يقول ابن آدم مالي مالي كما قال عليه السلام. الرغبة إلى الله عز وجل بسبب طاعته، بسبب ذكره، بسبب إنفاقه، من إنفاق الإنسان في دين الله في سبيل الله، يعني بعد ذلك يرغب إلى الله. اللهم جل رغبتي إليك وجل همتي وهواي فيما تحب وترضى. هذا قدر مطلوب. الهمة هي الإرادة قوية في شيء فيما تحب وترضى، لأن نفس الإنسان تخالف فيما يحب الله وفيما يرضى الله. نفس تخالف، نفس لا ترضى، نفس عدو الله. لذلك استعان بالله. اللهم جل رغبتي إليك وجل همتي وهواي فيما تحب وترضى. فالله سبحانه وتعالى يوفقه في شيء فيما يرضى الله، فيما يحب الله، بسبب جهده الصحيح. فهذه الأشياء مطلوبة، ولكن له أسباب. هذه الأسباب إنسان يكون مجتهد لدين الله، متبع لدين الله، يحب الخير لنفسه، يحب الخير لجميع الناس. وعند دين الله سبحانه وتعالى تغير رغبات. من الصحابة رغباتهم تغيرت، رغبات في الإنفاق. نقرأ في سيرتهم رغبتهم في إنفاق المال مثلا، يرغبون فيها. يرغبون في الموت، موت أشد شيء وأكره شيء، ولكنهم يرغبون فيه بسبب حياتهم سيئة وجهدهم سيئة. فلذلك الله سبحانه وتعالى ترك لنا هذا النهج، نهج الصحابة رضي الله تعالى عنهم. دعوة الدين وجهد الدين وبذل المال والنفس لنصرة الدين ولنصيحة عامة الناس، نحب الخير للجميع. هذا كان نهج الرسول صلى الله عليه وسلم ونهج الصحابة. لذلك الله سبحانه أكرمهم بهذا الخير. فنحن كذلك نرتب الترتيب في الحياة، ونأخذ نصيب من هذا الجهد المبارك الذي سن لنا رسول صلى الله عليه وسلم، حتى الله سبحانه يحيي هذا الخير في حياتنا ثم في حياة الناس. فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر. هذا طوبى له. لذلك نشجع نفوسنا لهذا الخير حتى نكون مفاتيح الخير. كانت الصحابة يقولون في مواعظهم كونوا مصابيح الهدى. يقول الناس كونوا مصابيح الهدى وينابيع الخير وأحلاس البيوت. أحلاس حلس، أي حياة يعني بس بسيطة، ولكن ينابيع الحكم ومصابيح الهدى. هذا هو مطلوب الحياة، مطلوب في هذه الحياة. إنسان يكون مصدر الخير، مصدر الهدى، على قدر الجهد الله سبحانه يؤتي هذا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ليس سبيل، سبل. بسبب الجهد الله يفتح السبل، سبل الخير. لأن الناس معادن كمعادن الذهب والفضة. الناس هذه الأمة عندهم استعداد قوي لحمل مسؤولية الدين والإيمان. وإذا قام الجهد
فهم يستخدمون هذا الاستعداد لإعلاء كلمة الله ولنشر دين الله ويكونوا مصابيح الهدى وينابيع الخير. استعداد موجود، ولكن هذا الاستعداد يحتاج إلى الجهد. مثل الأرض هي صالحة لزراعة الزعفران مثلا، ولكنها بحاجة إلى الماء، وإذا ما وصل الماء فلا ينبت شيء، وإن كانت هي صالحة للزعفران ولزنجبيل، إلا أن الماء لابد منها. فبعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ودعوته وعلمه وهداه مثال ما، مثل ما بعثني الله من العلم والهدى كمثل غيث أصاب أرضا. فدعوة الرسول صلى الله عليه وسلم وجهده مثل المطر على القلوب، فتكون قلوب مزارع الخير. هذا أبو ذر الغفاري. من أين هو؟ من بني غفار. هذه القبيلة كانت معروفة بالنهب، معروفة، حتى القوافل كانت تخاف أن تمر عليهم، ولكن أخرج منها ما أذلت ليش؟ ما أذلت الخضراء وما أقل أسلق من أبي ذر، يعني تحت السماء وفوق الأرض ليس أحد أسلق من أبي ذر. ومن أين خرج هو؟ نزل عليه الماء، بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم ورسالته، وحصل له اتباعه، فأصدق واحد، أشد في الوفاء بما أمر الله، أصدق. هذا مثال. فإذا قام الجهود على الناس فإنه استعداد يخدم الدين، ينصر الدين. لذلك لابد هذا الخير، يعني دعوة الدين وجهد الدين ينتشر، لأنه للقلوب مثل ما المطر. وإذا ينقطع المطر لا سمح الله ومجاعة والموت ويزول الاستعداد ولا يبقى إلا الشر، ونعوذ بالله. لذلك في هذا العمل نحن نرغب أنفسنا، نشجع أنفسنا ونشجع الناس، لأن الدين مقصد الحياة. إذا فات الدين لا سمح الله فليس هناك أي شيء، ما بقي الخير إلا الحسرة في النهاية. فنشجع نفوسنا ونرغب كذلك الآخرين، لأن الدين نصيحة، نحب الخير لنا وللناس، ونفرق لذلك الأوقات، نفرق الأوقات. مجال أمر الدين مقصد الحياة، نعطي له المجال حسب ما يكون هناك حاجة إليه. ترتيب في الحياة لدعوة الدين ولعبادة الله ولنصرة دين الله ولحاجة الحياة المعاش. ضروري أمر المعاش. لا نقول للناس أنهم يتركون أمر المعاش ويخرجون في سبيل الله، ليس هذا، بل الاعتدال والترتيب حتى يصل لصاحب الحق حقه. فالنفوس لها حق والدين له وقت، فلا بد من ترتيب المعاش كذلك ترتيب المعاد، كلاهما ضروري. الإنسان يرتب ترتيب لمعاده في الدعاء المعسور: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، هي أساس، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي. يأتي الصلاح في الدنيا، يأكل حلال، يكسب الحلال، يأكل طيب، ينفق طيب. وأصلح لي آخرتي التي فيها معاد لا يرجع، معاد خلاص عبر الآن لا يرجع. فصلاح الدين هو بجهد الدين، صلاح الآخرة بتمسك الدين، كذلك صلاح الآخرة باتباع الدين.
نسأل الله التوفيق كلنا ونرتب له الترتيب المجال حتى نأخذ نصيبنا من هذا الخير. مستعدين إن شاء الله؟ كل واحد يتفكر لنفسه ولتنظر نفس ما قدمت للنفس ما قدمت لغد. هذه مراقبة. كل واحد يراقب نفسه ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. ذكر كلمة اتقوا الله مرتين في هذه الآية، مرة للترغيب مرة للترهيب. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. المراقبة، كل واحد يراقب نفسه حتى يأخذ السداد للغد. نسأل الله التوفيق. وكلنا إن شاء الله ننوي النية لهذا الخير ونخرج في سبيل الله ونهيئ له المجال، لأن أمر هذا حق، والحق بدايته بالمكاره ونهايته النجاح. هذا الترتيب هكذا. إنما أنت تختار الحق وتصادف المكاره، والباطل بدايته بالشهوات ونهايته الخسران. قال لم تغنم بالأمس. هذا الترتيب هكذا من الله. لذلك النفس تخاف من المكاره، فنشجع نفوسنا. كيف أهل الدنيا هم كم يتحملون لدنياهم؟ كثير. والله سبحانه لا يريد منا الكثير، حسب ما نطيق. عليكم بما تطيقون. بقدر ما نطيق لابد. على قدر الطاقة كل واحد يلزم على نفسه المسؤولية. أكثر من الطاقة الله لا يكلف. لذلك فيه لابد فيه تشجيع النفوس، لأن النفوس تخاف وتفزع من الخير ومن الحق. أما في غيرها لا تفزع بل ترغب وتشتهي إلا في الحق. المكاره تأتي فنصبر نستقيم ثم يأتي بعد العسر اليسر. مستعدين إن شاء الله؟ كل واحد يرتب ترتيب في الحياة. إننا في هذا النظر يقول ترتيبان: ترتيب عالي وترتيب أدنى. ترتيب العالي يفرق 4 شهور كل سنة. هذا ترتيب عالي. كل سنة 4 شهور، كل شهر 10 أيام، كل 8 ساعة من كل يوم من 24 ساعة. هذا ترتيب عالي. والترتيب الأوسط يخرج 4 شهور من طول الحياة، ثم كل سنة 40 يوم، كل سنة 40 يوم، كل شهر 3 أيام، وساعتين ونصف كل يوم. هذا الترتيب. ومن تطوع خيرا فهو خير له. مستعدين؟ نريد منكم ترتيب ليس تشكيل. كل واحد يريد الترتيب في الحياة، يرتب ترتيب ويرتب التاريخ كذلك، لأن إذا لم عين التاريخ لا يصير ترتيب. أمور الدنيا بالتواريخ. في المحكمة تاريخ كان تاريخ ولا، وإلا لا يتم الأمر، يصير فوضى. هكذا هنا كذلك ترتيب مع التاريخ. هذا نريد من منكم إن شاء الله. ما هي ترتيب الأعلى؟ ما هي ترتيب الأعلى؟ بسم الله. ايوه. النية مع العمل والعمل مع النية. اللهم عنه. نعم يا أحباب. ما ترتيب الأعلى؟
إحسان شاء الله. الله أكبر. جزاكم الله خيرا. نعم. الترتيب الأعلى. 24 كل سنة. زي ما يقول معروف. يا رب يا رب يا رب. محمد زكريا أبو عمر. أربع شهر. نفر. خرجنا 4 شهور إلى الدول الفقراء. دول الفقراء فيها مسلمين فقراء ما عندهم دين ولا عندهم دنيا. يا الله. ما عندهم فقراء. هذا الصنف هو يخرجنا يعني الإسلام. الخروج عن الإسلام ليس له سبب. الإسلام فيها محاسن، أما هؤلاء بسبب جهلهم وإفلاسهم يتركون الدين. الجهل والإفلاس أشد شيء. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. إذا عندهم إن شاء الله تخرجون في سبيل الله إلى هذه الدول فهم يرجعون إلى الله. الله يصلح دينهم وكذلك آخرتهم. وقد حدث هذا بسبب الدعوة الحمد لله. كثير منهم رجعوا إلى الله وصار أبنائهم يحفظون القرآن يتعلمون الدين. ثم هذا هم بحاجة إلى ذلك، والأصل نحن بحاجة إليه. كل واحد يعمل لآخرته. يبقى الترتيب الأدنى يا أحباب بين يوم كل سنة. الله محمد زكريا هذا كم فيه الله الجميع ما شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لن تملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك www.attableek.com, the reviver of